دون غيره. في النوم لا أحد يراك، ولو صرخت بملء صوتك في برار الحلم لا أثر يدل على خطاك، ولو مشيت على حرير الركبة الأولى لأبعد قبلة، الأرض ليس بوسعك أن تستدل على الاهتمام في تسابيح الحياة. في النوم تغلق باب جفنك في وجوه لم تعد تقوى على تصديق معنى الحب في أحداثك. بيديك تفتح قوة للأمس تنفض من خلال محيطك لربيع من غمر فؤادك بالحياة وبالإيمان وبالأمل. في النوم يكفي أن تلوح من سريرك للذين تحبهم كي يهبطوا من غير ماضيهم ونسيانهم. تمضي لسرد سنينك الأولى طريق الروح، لا أفق ضبابي يعيدك في الطريق إلى أقاصيك البعيدة. في النوم ينتصر الخيال على هزائمه ويقتص التمني من مواجعه ومن سجانه. في النوم لا صدق ولا ليل هنالك، تستوي أوقات في المعنى وفي شغف التأمل في الغياب. في النوم أنت هناك أبعد من صدى إكراه، أقرب من تفتح زهرة في الحقل. أنت الأخير أول الثاني، وظلك في الطريق إلى الحقيقة ثالث اثنين استعادة للتساؤل وجهك منسية. في النوم لا تحتاج بوصلة لتعرف أنك المعنون بالأحداث حولك كلما التفتت من الماضي إليه. أنت وحدك دون غيرك من عليه أن يراقب خفة الأرواح يلمس ريش قاعدها البعيد، وأنت وحدك من عليه أن يحرر ضبية الشجر الأخيرة من كمان جسمها الآتي ومن أصفاده. في النوم يسمح أن تفتش عن مكان هادئ كيما تبلل ورد روحك بالغمام العاطفي. في النوم لن تحتاج بعد اليوم مفتاحا إضافيا لتدخل بيت من أحببتها عند الهزيمة. تأتيك من عزف طويلا عن انفصالك في سنين العذاب. تأتيك من أخفت غرامك في ربيع خدودها الخجلة وفي أهدابها. في النوم يلتف السحاب على بساط فؤادك الحالي يزورك من رصدت وداده زمنا ويحرم من لخطوته تبارك. لكن ثم بينهم طفل غريب لست تذكره يحدق باهتمام في عيونك كلما اهملته. طفل غريب كلما قربت منه من ملامحه تقربها. طفل غريب ظل يحمل في حدود يديه قنديلا خفيفا لاستكعر سره، وكلما حاولت ان تدنو لتشكل من فتيكته رفعت. اعياك تمتي في قسماتك، عيناه شواق من الماضي تهب على جفونه كالسهام الجارحات. متى التفت هو غارق في صمته وغمام اسئله تحط على شفاهك كالسراب. فلا اهتديت الى محالك في التعيد ولا تولت. تعبت في مسعاك تهتس بالوصول الى مشارف صمته المنصور بالالم القديم وما وصلت. لما لا تصدق في منامك كل ليل انك المنسي في جفن السحاب، وان من اسميته الطفل يكون